سلام حاتم، شنو قلتي لي دابا؟ قلت لك المشاهدين تعرفوا كناكلوا غير كسكس النهار كامل، حياتنا كاملة غير في كسكس. وي شنو راه كنشاركوا معاهم اي حاجة، ولكن واش نبقى نصبر لهم انا كسكس؟ شوفوا دابا مشى ليك لقب المرقاوي وليتي مشكل الكسكساوي، الكسكساوي. ما فيها باس، ما فيها باس. ها انت قولوا لي واش نتوما طاح عليكم الدم انه كيبارطاجي معكم دائما وابدا. صافي هادشي اللي عايشين حنا فيه كسكسو forever كسكس. كاين شي حاجة احسن من كسكسو؟ صافي صافي صافي، حبسي حبسي. بالصحة والراحة. بالصحة والراحة. بلا راه ما كناكلوش غير كسكسو هاد المشاهدين. ايوا يا المشاهدين راه ما كناكلوش غير كسكسو. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا اعجاب، شجعوا هاد المرقاوي. عفوا كسكساوي. صافي صافي. او ستكاتك او سبكاتك. صافي صافي صافي.